يما، هاي الجبور كلهم هيك ياخذون نسوان؟ الجبور ياخذون، وزاد اكو بيهم يعوف، بس احنا لا، الحمد لله. ها، ما تعوفون؟ اي، لا لا. حلالكم ما تنطوا. جناية جناية. زين. إي. منو عليها الغداء؟ منو للدارك اكثر؟ يعني طوخ على وحده. اي. اي، غسيل مواعين وهاي انت السوالف. مدلل، تروح يم هاي تاكل. خبز على وحده. تروح يم هاي تاكل احلى لا، لا، خبز. اني البيت واحد. اي، يعني اي، عندي بيت ثاني بس كلهم قاعدين وانت بيت واحد. ثلاثه، تروح يم هاي تدللك، تجي يم ما هاي اروح، هن تزعل. يجن يمي. أني مكاني. دار شويه. اي. هن يجن يمك. اني غرفتي بوحدي. حتى لو تزعل من هاي تروح يم هاي. الكل تجي علي، يعني ما ازعل ولا ارضى، اني مكاني، اني ثابت بمكاني. السلطان. إيه. سليمان. لا، الحمد لله، هذا موجود اثنين شواهد، يعني خاف مو بس وياك واحد. شيء. هذا ابن عم الاخر. بس لا تتزوج ثلاثه، انت وحده. لا، يخافون. يخافون. إيه. انت ما تخاف؟ لا لا، ما انت كالاسد. لا، الحمد لله. ابد. ابد. الله يزيدهم. الحمد إن شاء لله. الله. الحمد لله. زين. مو قاعد بس.